السلام عليكم، كي دايرين؟ مرحبا بكم مره اخرى في قناه ايمان اونيفير. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناه، اللي مازال ما انضمش للقناه واللي اكتشف هذا الفيديو صدفه يضغط على زر الاشتراك بالاحمر وتفعلوا الجرس باش يوصلكم التنبيهات بانني حطيت فيديو جديد. وتا البنات اللي قدام معايا راه تيقولوا لي ما كيوصلهمش لي فيديوهات، حاولوا تفعلوا ديك الجرس واخا يكون كاع مفعل، ديزاكتيفيوه عاوتاني يفعلوه. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي كتعجبكم واللي كنلقى فيها غوتور زوين واللي كتشرفوني بارائكم وبالثقه ديالكم سورتو. كتقولي ايمان داكشي اللي كتقولي ديما كيكون هو هذاك اللي حاشنا، يا ربي اللي حاشنا اللي هي برودوي تيرميني جو اشيت او با. اللي متابع بهذا الفيديو يبقى معايا. هاي واحد خميس جمعتها. مي قبل ما نشوفوا الفيديو دير بوز، سير دير ابوني وراك على زر الاشتراك وسير الكونت ديالي ايمان اونيفير اللي في انستغرام، اللي هو تيكون ديما يومي كيكون دي بوست، يومي كيكون معلومات، يومي كيكون نقاشات، يومي تيكون دي كود برومو. تما كيكون الجديد ديما في ايمان اونيفير، وهو اللي كنكون فيه اجور. دونك دير بوز دابا بوز ايمان اونيفير نساي. غنبدا باول حاجه اللي هو هادو عارفينو وفاهمينو وضروري ما تكونوا عارفين بان هذا ما كيخطانيش، اللي هو لو تيرمال ديال افين اللي باش كنغسل وجهي من الكالكان اللي كاين في الماء. جو غشيتو شحال من عام، عرفتي سنين ومين. كدرت على 90 درهم من البارافارماسي. ساليت واحد دوش سوان ولا دوش سوان شنو كيقول لها جل دوش، ما هو سو فورم دو كريم ديال هاد كورين، كورين دو فارم. صراحه كيعجبني هذا، كنشري بحال هكا للعائله للدار، كيقاد كيشد الصراحه، وباش زوين في ايبو الرجينيك وتستي ديرماتولوجيكمون. 750 ml، يعني الثمن ديالو بالنسبه للكومبوزيسيون بالنسبه لكم مناسب جدا. ما كرهتش نتفك منهم خلاص، مي ديما كنبغي شي ريحه زوينه. هذا الصراحه مريح، ريحه النظافه، يعني كنعاود نشري مره كنشري. ساليت هاد الدونتيفريس كريست، شنو نقول لكم 3 دي وايت، ماشي 3 دي وايت لا 5 دي وايت، مي نقدر نعاود نشري. دو فاصون انا كندور عليهم كاملين، مي زعما ماشي شي واو. خديت الاشواغندا مكمل غذائي، هذا كنت خديته من الفارماسي هنا، كانت كوموندات ليا الفارماسي ديالي، ما كنت خديته ب 300 درهم. دابا الحمد لله كناخذهم من اي اور. اللي ما كشافش هذا الفيديو ديال اي اور مشي شوفها، راه كاين كود خاص تما راه دائم كيعطيكم واحد الخصم. وهذه كتسمى ادابتوجين. شنو معنى ادابتوجين؟ يعني من بين الاعشاب اللي كتادابتي داكشي اللي عندك في لو كور. بحال دابا كانت عندك هرمون الكورتيزول طال، هي كتهبطو. كان عندك قصور في الهرمون الغده الدرقيه كتطلعو. فهمتي كتادابتي. مي ولكن هادشي كيبغي التراكم، يعني تشربيه بزاف باش عاد يعطي لي في. مي بيان سور شوفوا نتوما استشاره الطبيب، انا طبيبه نفسي. ساليت عاوتاني اوشوايا دوسور دو جابون. شفتو في الصيف كي هاد الجلدوش كيتستهلكوا صراحه، ريحته زوينه. ولكن حتى بغيت نحبس هادشي كله ملي انا جو سوي سونسيبل للروائح، وفي الصباح كنبغي شي ريحه كتوقدني. الصابون البلدي هكا باش تغسلي به، ولا داك الصابون داليب كيجي ناطخ بزاف. انغريديون دوريجين ناتوريل، صراحه زوين كنعاود نشري. المكمل الغذائي اللي هو ضروري لينا كاملين اللي هو الفيتامين سي، وحابه تاخذوه من مصدر طبيعي بحال الاسيغولا. هذا زادوا فيه ولا طلعت 100 والصرف، كان لا خديته ب 150 درهم قبل الكونفينمون، دابا راه وصل 200 والصرف. ايماجينيو هذا فيتامين سي 100 ملغ ضروري لنا كامل. ساليت الصراحه ملي كنشرب السيلينيوم كنحس بفرق كبير في ذاتي، في صحتي. عجيب السيلينيوم. من لا مارك ام جي دي، هذا خديته من المغرب، من ديك الجرين فيلاج ولا فيكلار، من ديك اللي كيسولني على جرين فيلاج. راه كاينه في كازا، وكاينه في الرباط، وكاينه في مراكش. عندهم اسيت انترنت وين باج فيسبوك. ستيلينيوم
شدوك هزو سيلينو كتبوا عليه في جوجل، قراو. ساليت هاد اليكسير جونيس، هاد انتي بوليسيون ديتوكس جولي ميسيلير ديماكيونط من عند ايف روشي. صراحه عجبتني، اللي غادي نعاود نشريها. هي ماشي كديماكي كتحيد المكياج بحال دابا الصباح ملي كتنوضي وباش مغاديش تاغريسي وجهك هكا بالجل بالصابوناج وداك التخربيق، كتكون دايره شي زيت في الليل ولا شي حاجه كتدوزي عليها هكا، كتغافخيشي وكتحسي براسك بحال كتنقي من الداخل. ما عرفتش شنو معنى، انا عجبتني. الحمد لله. هذا جو في الغاشتي ان شاء الله. ساليت واحد ليكرون سولير اس بي اف 50 يو في بي من عند اي سي ام دوليوس، با مال. هو سو فورم دو فلاكون بومب. بعدا كيعجبني هاد سميتو هاد الميكانيزم كيحافظ على لو برودوي. هو شويه جاري وميدم ولكن زوين صراحه. نقدر نعاود نشريه. انا كنبدل لي زيكرون سولير كل شهر كندير شي حاجه. دابا كندير هذا ديال ديلونغ حتى هو زوين وسورتو بور بو سيش. هذا كيعجبني الصراحه، هو اللي كندير دابا بلاصه هذا. ساليت اون فيت ما ساليتش هذا غير دابا حيت بدلته في قرعه ديال الزاج. هاد اورغانيك اكسترا فيرجن كوكونات اويل كنت غادي هو اي اور، باقي بشي 69 درهم. فيه 500 ام ال 473. صراحه زوين لو بري ديالو بهذا الثمن. عرفتي في شحال كناخذ سميتو 100 وصف على القليله. صراحه داك اي اورب الصراحه زوين، يا ربي غير ما يحبسوش. هذا اللي تقدرين نعاود نشريه. هذا كنديرو لشعري اللحمي، كنطيب به، كنديرو في السموسي، كنديرو في البانكيك، متعدد الاستعمالات. ساليت وهذا عجبني هذا البرانسيپ. هذا كان جابته لي صاحبتي فاتحه، الا درتي هذا الفيديو شكرا بزاف. عرفتي هاد التقيشرات اللي تيكون فيهم البرودوي لداخل، صراحه انا ما غنلوحش هذا حيت باقي جو بونس غندير فازلين ولا ندير شي ماسك اخر ونديرو فريمون واعر. هاد فوت ماسك ديال وكان هذا في اسبانيا ديال بيوتي فورمولاس، كان بشي اورو ولا 2 اورو. قالت لي واعر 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 ولا اكثر، الله اعلم. كتلبسيها كتقشرات فيه لو برودوي لداخل. عرفتي كتخرجي رجلك، عرفتي كتحسي بداك ملي كتكوني عيانه. واحد النهار كنت عيانه وتمشيت بزاف وما تفكروا، حتى كتحسي بداك اللي يمتص كيخرج. عجيب. ها هو هذا. البنات الا كتعرفوا في المغرب دي مارك اللي كيبيعوا بحال هادو نصحوني بهم، ولا في اي اور الناس اللي كيتقداو اي اور محتاجه لهادو الصراحه زوين. واش بالباغاش كتكون من هنا ماشي من هنا. ساليت واحد الزيت عزيز عليا ديال دكتور ويما هير كومبلكس اويل، راه بديت في لابوتاي الثانيه. صراحه كتعجبني هاد الزيت. علاش؟ سورتو الريحه ديالها ما كتقلبليش مخي. كنقدر ندير زويته ونحس براسي بان شعري والكوير شوفولي ديالي كيتغدى وبلا بندوخ، حيت فريمون عندي مشكل من بعض الروائح اللي كيديروا ليا واحد لا ميغرين. ما نعاود لكمش. ساليت هاد لي برودوي هادو راه كنت درت ليها هضرت لكم عليهم في برودوي فافوري. اللي ما شافهاش يمشي يشوفها. هاد من هاد لا مارك دو اورديناري. هاد لي دو برودوي بالضبط نياسيناميد 10% والزنك 1%. نياسيناميد ديال لا فيتامين بي 3 اي هاد السيروم بافيت اللي فيه ملتي تكنولوجي بيبتيد سيروم، فيه لي بيبتيد لي زاسيد اميني. زوينين هاد لي دو برودوي. هذا الا لقيتهم في شي بلاصه غنعاود نشريهم، ما لقيتهمش شي ديسپونيبل مازال في اي او غادي نحاول نقلب على ان برودوي اللي فيه هاد لي كومبوزون هذا. السيناميد ولا كتكون مكتوبه بي 3 ولا نيوكتامين ولا شي المهم فيه عندها بزاف ديال الاسماء. هاد الكومبوزون هادو ولا هاد المكون هذا بالضبط ورمي لي وجهي وصفاه ليا. و كيفاش كنقولوا الكاليتي الجوده ديال الجلده ديالي تحسنت وتغيرت. دونك هادو عقلوا عليهم. البنات اللي قالوا لي ايمان راه ما كيبانش لينا بزاف في الفوتو، راه كاينين في انستغرام. اي حاجه كنهضر لكم عليها هنا نهار كنتوصل بها ولا كنبداها في الروتين ديالي ولا كنشريها كندير اون فوتو تما، وملي كنجربها وكدوز الشهر اللي كنجي نهضر لكم عليها هنا في انستغرام. راه كاينه اون فوتو كليغينيت. ساليت هاد الموس دو دوش ديال ريتوال اوف ساكورا. ما عرفتش كتعجبني هاد لا مارك هادي، بغيت يدخلوها للمغرب. ماشي زعما شي حاجه طوب مي كيخليوني نسافر. الروايح كيصرعوا الروايح ديالهم، عندهم دي زاغوم عجيبين ما كتلقاوهمش ديما.
ما جو با اشتي باسكو دابا ما كاين لا صفر. يا ربي فيك صراحه حنا، يا ربي يا ربي يا ربي. ساليت هاد الويل من عند غاسين فيتا ديال الغوز موسكي. انا كنستعمل بزاف الغوز موسكي سورتو في لابو ديالي وفوجي. كندير واحد ان ميلونج ديال الزيوت كل مره. شنو كندير؟ مي ديما كندير هادي، كتنفعني بزاف، كتغيباري لابو. كوتي اليمونطاسيون ولا سوبر فود، ساليت الماتشاتي من عند ناتور وود، ولكن كومونديت وحده اخرى من عند اي او، بعدا كنت شريتها من المغرب. جو بونس في رياض سكوير كاين واحد الريستورون ما عقلتش شنو سميتو كيبيعها عندهم. هاد الشويه ب 150 درهم. هي الصراحه راه ما بيناش البنات بحال الحنه، ملي كنحاول ولا كنشري السوق دو كوكو. هذا خديته من اي او بقى بشي 60 درهم. محلوش، الانديس غليسيميك ديالو هابط، الكوليسترول والو، الصوديوم كاين 0%، سي 0%. بعدا في الدهون وداكشي ما كاين شيء. وفي البروتين كاين 4 ملغ دو كالسيوم، 20 ملغ دو بوتاسيوم، يعني 15 كالوري اللي كيعطيك باغ 4 غرام. يعني الانديس غليسيميك ديالو هابط وكيحلي بدون ما تحسي بالحلاوه. بس كيفي كنبقى نهندس على هاد الماتشاتي شويه ديال الكوكو، شويه ديال الويل دو كوكو، شويه ديال لانيس، داك لانيس فاردانيس، داك لانيس ايطوالي، هادي سميتو، باش كنقدر نسرطها. ساليت هاد لا كريم من عند روجي كافايس نوتريسانس اباز دو بور دو كاريتي الويل دامون دوس. صراحه زوينه هادي، ولكن صغيره قبيبيشه صغيره. طاحت هي كاع حيت كادغاطاسيون كتغاطي، مي لو بري بارابور لا كونتيتي ما يشجعك كثيرا. مي الا لقيتها اون برومو نشريها. جو بونس كو ساليت كلشي. فوالا هادو هما لي برودوي كاملين ديالي، جو راشيت با. الحمد لله الحمد لله لحد الان كتوفق في المشتريات ديالي، ولا بلوبار كتلقاهم كيتعاودوا فيدال ليهم. سيغت كنبغي نجرب كل مره حاجه، مي اون فوا كنلقى شي حاجه زوينه كنعقل عليها كتبقى كوم روتين. نتمنى بان الفيديو عجبتكم. شاركوا نتوما معايا لي برودوي تيرميني اللي جربتوهم في هذه المده هذه وتعاودوا تشريهم، كنت سواء هنا في التعاليق ولا في انستغرام اللي هو ايمان اونيفير، واللي كنصحكم تشوفوه. يعجبكم الحال شي وحده. المهم قولوا البنات واش كيعجبكم لي ستوري اللي كندير في انستغرام، واش كيعجبكم لا كوميونيتي تما. ديروا التعاليق، كتبوا نتوما باش الناس الاخرين يفهموا علاش كنأسيستي على انستغرام. فوالا كما كنقول لكم ديما، احبكم في الله، والله يسهل عليكم، الله يحفظكم من كل شر، يا رب يا رب يا رب. السلام عليكم.